انت حرقت قلبي كتير وانكسر شي جوات قلبي، صار صعب انك تصلحه بسهولة. انت عن جد طلعت انسان سيء. بتعرف مشان شو؟ لانه انت بتكون نقطة ضعفي وبتعرف هالشي منيح. لايكي.